بالنسبه ليكزارسيس 3 قالك عندنا واحد لي شونتيون ديال 100 ايتيديون 100 طالب ومفرقين، يعني كاين لي غارسون كاين لي في. قالك بالنسبه لي غارسون كاين لي انسكري ان ستاتيستيك كيقرا ستاتيستيك، كاين اللي ما كيقراش اي ستاتيستيك. الناس اللي كيقراو ستاتيستيك في لي غارسون كاين 17%، يعني من هاد المية كاين 17 و نو انسكري 23. هادو دي دوني هادو كناخدوهم 38 وهادي 22. هادشي اللي عاطينا. نقراو هاد الطابلو هذا شنو كاين بان لي غارسون شحال كاين 17 و 23 نحسبوها شحال، لي في 38 و 22 نحسبوها شحال. لي غارسون كيقراو ستاتيستيك هما 17، لي نون انسكريهم 38 وهادي 22. هادشي اللي عاطينا. نقراو هاد الطابلو هذا شنو كاين بان لي غارسون شحال كاين 17 و 23 نحسبوها شحال، لي في 38 و 22 نحسبوها شحال. لي غارسون كيقراو ستاتيستيك هما 17، لي نون انسكري في الستاتيستيك هما بنات هما 22. نون انسكري في ستاتيستيك وفي هي 22. وهذا هو الطابلو. وعندنا 100 ايتيديون، يعني المجموع ديال الصوم ديال هادشي هذا كامل غيعطينا 100. 17 و 23 و 38 و 22 غتعطينا 100. قالك لا بروميير كيسيون قالك كيل لا بروبابيليتي كو سو سوا. غادي نختارو من هاد 100 ايتيديون غنهزو ايتيديون واحد. قالك كيل لا بروبابيليتي كو سو سوا ان غارسون، يعني شحال هي لا بروبابيليتي نديرو واحد، سيمين نديرو واحد. قالك بيدو شنو هي هي يكون ان غارسون، يعني اختارو غارسون. شحال لي غارسون عندنا هنا؟ كاين 17 و كاين 23. ايوا دايره بغيتي تحسبها عادي تحسبها عادي. بيدو هي 17 زائد 23 مقسومة على 100. بغيتي تحسبها غتقول بيدو جي هانت سمحولي مثلا بيدو غارسون، هاد جي هي غارسون صافي، جي هي غارسون. نقولو بيدو جي انتر ستاتيستيك بليس بيدو جي انتر نون انسكري اون ستاتيستيك. بيدو جي ستاتيستيك و بيدو جي نون انتر ستاتيستيك. هادي راه غير بغيت، يعني هادي هي الطريقة اللي كنديرو عادة، يعني هذا هو هادي هي لا غولاسيون ديال الكو. هنا راها باينة هي 17 ولا 0.17 زائد 0.23 تعطينا هي 30/40، هي 0.40. و كاين اللي غادي يكتب لها هي 17 زائد 23، ولكن ميديرش هي 40، خصو يقسم على 100. غتعطيك هي 40 على 100 هي 0.40 ولا 0.4 بحال. هادي هي بيدو. هاد الغولاسيون اللي تعمدت نكتبها هنايا باش ديروها ببالكم. كانت مثلا عندنا هاك ديال قبيلات بيدو سي، خصنا هي بيدو سي انتر اي حاجه كتلقى معها، مثلا انتر انتر بي انتر سي. حنا غادي هي هادي بيدو غارسون انترسيكسيون سي بليس بيدو غارسون انترسيكسيون نون انسكري ستاتيستيك بليس بيدو جي انترسيكسيون مثلا نون انسكري ماتيماتيك. وانت غادي على حسب لي دوني اللي عندك. غندوزو للثانيه اللي هي بيدو بي. شنو قالك؟ انفي، يعني تكون انفي شحال هي البروبابيليتي تكون انفي هذاك الشخص اللي اختاريناه داك 100 ايتيديون تكون انفي ماشي غارسون. هنا كاين طريقه واحده اخرى. بما ان عندنا لي زيتيديون شنو غادي يكونوا؟ هاد 100 ايتيديون يا اما يكونوا غارسون يا اما يكونوا في، ياك؟ ايتيديون عندنا ليتيديون كاين 100 ايتيديون اختارينا واحد منهم، يا اما غيكون غارسون يا اما غتكون في. الا كانت بيدو جي شحال عطاتنا؟ هي 0.40. شحال غتكون بيدو في؟ يعني داك الشيء داك العدد اللي غادي يكمل 0.40 باش تعطينا واحد، حيت حنا عارفين بان بيدو جي زائد بيدو اف يقال هادي منين جبتها؟ هادي راه جبتها من لا لوجيك. هاد الجي بار ديالها هي لا في، يعني شنو هو ماشي الكومبليمونتير، وان بحال الكونترير ديال الغارسون في بيدو جي. الا كانت هادي 0.14 غتكون هنا باش تعطينا واحد لاصوم ديالها. بيدو بي باش تكون في غناخدو حنا غير لي طابلو. بغيت نخدم بهادي غدير هي واحد ناقص بيدو جي، واحد ناقص بيدو جي هي واحد ناقص 0.40 هي 0.60 ولا 0.6. بغيتي تخدم هاد الطابلو غتقول هي 0.38 لي في. فين هما لي في؟ هما هادو 0.38 زائد 0.22 شحال تعطينا؟ 30 40 50 8 10 0.60 هي هاديك. هادي هي 0.6. الصفر مورا الفاصلة ما كيأثر شي. غندوزو لبيدو سي.
كتبان شوية. بي دو سي، بالنسبة لبي دو سي قالك كيلي لا بروبابيليتي كو سو إتيديون انسكري اون ستاتيستيك. شحال هي البروبابيليتي باش يكون هاد ليتيديون هذا انسكري اون ستاتيستيك، ولكن قالولنا لا في ولا كاعسو، يعني يكون في ولا كاعسو ماشي شغلنا، حنا بغينا نعرفو غير شحال هي البروبابيليتي هداك اللي غادي ناخدوه يكون مسجل في الستاتيستيك. فين هي الخانة ديال الستاتيستيك؟ هي الا كان كاغسون يكون 17، كان في غيكون 38، وحنا حنا بغينا غير ستاتيستيك كامله. ستاتيستيك عاوتاني بحال هادي زايد هادي بي دو سي. عاوتاني هادي يمكن لك دير بي دو سي، هادي مثلا ستاتيستيك بي دو سي انتر جي زائد بي دو سي انتر في، هي 0.17 زائد 0.38، هي 0.30 والواحد هي 40، 0.48 وجوج 0.50 0.55 0.55. ندوزو دابا ل بي دو سي، هذا ان غارسون انسكري اون ستاتيستيك. دابا انسكري اون ستاتيستيك او ان غارسون، يكون انسكري ستاتيستيك سو يكون انسكري ستاتيستيك ولا ان غارسون. قلنا او انسكري اون ستاتيستيك، كاين ستاتيستيك ولا او غارسون. شنو هي او اما غتكون هادي ولا غتكون هادي. هادي فين هي اي؟ هادي هي اي، دونك هادي هي او، ها هي او. دونك بي ديالاش انسكري اون ستاتيستيك. شنو هي انسكري اون ستاتيستيك؟ هي السي، ليفينمون سي، ليفينمون سي هو انسكري اون ستاتيستيك. يعني بي دو سي، بي دو سي اونيون انسكري اون ستاتيستيك او غارسون. غارسون هي ا. هذه هي بي دو سي انيون ا، ولا هي بي دو سي يعني ستاتيستيك نديرو لها اس، اللي بغيتي سميات اللي بغيتي دور سميتو سوا اس لا بروبابيليتي دانسكريغ او ستاتيستيك، مثلا بي دو سي انيون وهاد كارسون جي. هي غادي يعني بي دو سي انيون جي غنديرو العلاقة اللي عرفنا في الكور، هي بي دو سي زائد بي دو جي موان بي دو لانترسيكسيون بيناتهم، بي دو سي انتر جي. هادي هنا فين كتبها مكتبتهاش، هي هادي بي دو ا انيون بي هي بي دو ا بليس بي دو بي موان بي دو ا انترسيكسيون بي. هادي العلاقة ديال الكور. نفسها بي دو سي انيون جي هي بي دو سي بليس بي دو جي موان بي دو سي انترسيكسيون جي. بي دو سي معروفة، شنو هي بي دو سي؟ هي الانسكريون ستاتيستيك هي 0.55 حسبناها، زائد بي دو جي يعني كارسون اللي هي بي دو ا حسبناها 0.40 ناقص بي دو سي انترسيكسيون جي. بي دو سي انترسيكسيون جي، بي دو سي انترسيكسيون جي يعني ناقص بي دو سي انتر جي. شنو هي بي دو سي انتر جي؟ يعني يكون غارسون وفي نفس الوقت انسكريون ستاتيستيك. فين هي في الطابلو غارسون و انسكريون ستاتيستيك؟ ها هي غارسون هادي بجوج غارسون، فين هي الانسكريون ستاتيستيك؟ هي هادي، هي ستاتيستيك هي غارسون يعني 17 ناقص 0.17. 0.55 0.40 هي 0.95 ناقص 10 0.10 هي 0.85 حيد منها 7 هي 0.78 0.78. بالنسبة لهادي بي دو سي هادي بي دو سي انترسيكسيون جي من الطابلو هي 0.17. هادي راه هي هادي. شنو اخر ايفينمون جو بونس قالك الا ان غارسون انسكري اون ستاتيستيك. بي ديالاش اسمها او، بي دو او قالك هي ان غارسون بي دو جي اي انسكري. دابا عندنا اي انسكري. شنو هي اي؟ هي لانتر بي دو غارسون انسكري اون ستاتيستيك.
هي هادي النيت، هي 0.17. احنا حسبناها هنا، اصلا حتاجينها الفوق، حتاجينا هنا حسبنا خدينا من الطابلو بي دو غارسون انسكي اون ستاتيستيك. هي هادي الكيسيون الثانية. نتمنى يكون هادشي كان كيبان. الكيسيون الثانية قالك سي لو بريزيدون شوازي، هي غادي داك لو غارسون داك ليتيديون اللي جي اختارينا غيكون هو لو بريزيدون ديال لا كلاس. قالك سي لو بريزيدون شوازي اي ان غارسون، هنا عندنا البروبابيليتي كونديسيونيل. قالك سي لو président choisi est un garçon، قالك علما بأنه راه garçon، sachant qu'il est garçon، sachant هنا غتكون جي qu'il est garçon. quelle est la probabilité qu'il soit inscrit en statistique، شحال هو الاحتمال باش يكون راه مسجل في statistique. مثلا هادي هي مسجل في statistique بي دو اس، واخا حنا عندنا مسجل في statistique هي بي دو سي، واخا سي statistique بي دو سي 1 2 3 ديال ستاتيستيك بي دو سي. هذا هو البروبابيليتي اللي غادي نحسبو، هي بي دو سي ساشون كيلي غارسون، يعني راه ديجا مسجل في الكارسون، اختاريناه فاش سولناه لقيناه غارسون، هذاك السيد اللي اختاريناه لقيناه غارسون. شحال هو الاحتمال انه مازال ما سولناش واش كيقرا ستاتيستيك ولا ما كيقراش، قالك شحال غادي يكون، شحال هو الاحتمال يكون انه كيقرا ستاتيستيك بي دو سي ساشون كو جي. لو كان عندنا سي و جي انديبوندون غتكون هي بي دو سي، ولكن بما ان بي دو سي ساشون جي غتكون هي بي دو سي، لكن ما عندنا سي و جي ماشي انديبوندون فراه غيكون عندها حساب. نطبقو هاديك لاغولاسيون اللي عندنا في الكور، هي بي دو سي انترسيكسيون جي على ياش هادي بي جي هي اللي متحسب بي دو جي دو غارسون. شحال هي بي دو سي انترسيكسيون جي؟ هي اللي حسبناها في ليفينمون الاخر اللي هي 0.17 على بي دو غارسون. لو غارسون هو اول ايفينمون حسبناه اللي هو 0.40، هي شحال تعطينا 17 على 40 تعطينا 0.425. كالكالكيل ديالها صحيح. كنتمنى نكون فدتكم.